بعشق اسكندرية، بعشق الحتة اللي أنا اتولدت فيها. يعني اسمح لي أقول لك الورديان، الناس اللي هناك، حبك الناس. أنت لما بتتولد في حتة بتحب الناس اللي فيها، لأن هم دول اللي طلعوك، لأن هم دول أصدقائك وزمال الدراسة والحب والعشرة والمودة. بتحب منطقتك. يعني في ناس تقول لك أنا أصلا أنا مش عارف منين، لا أنا بقول أنا من الورديان، أحسن حي في اسكندرية.